عن منظمة العمل الدولية، السيد بهلول الشتيوي ممثل عن منظمة العمل العربية، السيدات والسادة ممثلي منظمات أصحاب العمل والعمال بالدول العربية، السيدات والسادة وكلكم جميعا خبراء التشغيل في وزارات العمل بالأقطار العربية والمنظمات الدولية، السادة الإعلاميون، يشرفني أن أفتتح باسم الحكومة التونسية ووزارة التشغيل والتكوين المهني أشغال هذا الملتقى الهام الذي يتموقع في قلب المشاغل الكبرى التي تواجه بلدان العالم اليوم، ونعني بها معضلة التشغيل والبطالة التي غدت اليوم ظاهرة كونية لم تسلم منها حتى الدول الأكثر تقدما، خاصة في أعقاب الأزمة المالية المتواصلة منذ سنة 2008. إن هذه المعضلة أخذت أشكالا حادة في البلدان النامية وضربت بسياطها الفئات الاجتماعية الأكثر هشاشة، وقد تضرر منها بشكل كبير جموع الشباب النابض بالعطاء والطموح، فانتفض ثائرا ينشد الحياة في منطقتنا العربية، وكان لشباب بلادي شرف السبق في هذا المضمار. أيها السيدات والسادة، لقد كانت ثورة 17 ديسمبر 2010 في مدلولها الجوهري تطلعا واضحا نحو استحقاق الشغل، باعتباره ليس مجرد اشتغال فقط، بل هو بالأساس السبيل الأوحد للخروج من الفقر والتخلف عبر توزيع الثروة وتحقيق العدالة الاجتماعية وإقرار حقوق المواطنة بما تعنيه هذه الكلمة من استتباعات اقتصادية واجتماعية وسياسية. ولذلك فإننا نفهم التشغيل بكونه المحور الأساسي الذي تدور حوله جميع الاستحقاقات الأخرى، بدءا من الحوكمة ومقاومة الفساد وصولا إلى التنمية في جميع مفرداتها في الداخل وبناء القوة والندية في الخارج. أن هذه الدلالات المحورية للتشغيل تقطع ولا شك مع الفهم المتداول للأسف إلى الآن لهذا الموضوع الهام. هذا الفهم المتداول الذي يحصل التشغيل في مقاربة ضيقة ترتبط فقط بالاعتبارات الاقتصادوية الصرفة، ولا تخرج من أسوار المؤسسة المشغلة وآليات التنافسية ونسب النمو إلى غير ذلك، حال أن الأمر التشغيل يتعلق بمفهوم جامع، إنه يتعلق بمظلة كبيرة تحتضن جميع تجليات الحياة الفردية والجماعية المعاصرة، ومن ثم فإن البطالة أصبحت تكتنز في داخلها الرفض والثورة، ليس فقط في حد ذاتها باعتبارها بطالة، بل وبالخصوص للمعاني والقيم التي تنعدم وجودا في صورة عدم النجاح في معالجة البطالة. ذلك أن مكافحة البطالة هي بالأساس
ترسيخ للحق في الحياة. أيها السيدات والسادة، إنه على قاعدة هذه المقاربة الشمولية المستمدة من تمثلنا للثورة في تونس، نرى أنه يجب على قاعدة ذلك تفحص إشكالية التشغيل وتشخيص معالمه. فالبطالة أصبحت بسبب حجمها وآثارها المدمرة تحدي حقيقي لثورتنا التي لن تبلغ شاطئ السلامة إلا بقهر البطالة. ولذلك أصبح لزاما علينا في تونس وفي كافة الدول العربية أيضا هجر المسالك المطروقة لسونتي باتو، وتنزيل المعضلة مكانتها الحقة، واستنباط الحلول مقابل ذلك، حلول جديدة تقوم على إعادة النظر في المسلمات السابقة التي تملأ آذاننا. وعلى ذلك الأساس يقع إعادة سياسات تشغيل ناجعة يصار إلى تنفيذها ومتابعتها وتقييمها تجويدا وتعديلا عند الابتضاع. أيها السيدات والسادة، إن إشكالية إعداد وتقييم سياسات التشغيل في الدول العربية التحديات والآفاق هو موضوع هذه الندوة العربية ذات البرنامج الثري المتنوع. ونحن نعتقد ونحن بمحضر خبراء أن حصيلة أعمالكم ستشكل لبنة هامة في بناء منظومة علاجية عربية للبطالة في أقطارنا العربية. وبكل تواضع اسمحوا لي المساهمة في هذا المجهود، وذلك بأن نستعرض أمامكم بعض التوجهات والمقاربات التي قادت عملنا في وزارة التشغيل والتكوين المهني خلال ال9 أشهر المنقضية. فقد كان ملف التشغيل يعالج من طرف النظام السابق بالمسالك المطروقة بهاجس التوظيف السياسي والتمويه وحلول التسكين، وكانت النتيجة أن تكدس على مدار السنوات حجم هائل من العاطلين عن العمل، عاطلين هم ضحايا منظومة تعليم وتدريب في قطيعة مع سوق الشغل، هم ضحايا فساد إداري ومالي يتحكم في الاستثمارات العمومية والخاصة، وهم بالخصوص ضحايا منوال تنمية مشوه واقتصائي قائما على الربحية والمناولة والتبعية المبالغ فيها للخارج دون صمامات أمان دنيا. ولذلك كان من واجب حكومة الثورة المنتخبة أن تعيد النظر في جميع هذه الأوضاع بالجرأة والثورية المطلوبة. فتحركنا على محورين أساسيين. محور الأول سميناه محور عاجل، تمكنا من خلال النهوض ببعض مستلزماته: الترفيع في ميزانية التنمية، والدفع بالاستثمار العمومي والخاص، وإيلاء الأهمية للجهات الداخلية، وإجراء الإصلاحات العاجلة في مصالح إدارة التشغيل والتكوين المهني، وغير ذلك من التدابير المتواصلة التي أتاحت لتونس ولأول مرة في تاريخها استحداث
61,000 موطن شغل في سداسية واحدة في 6 أشهر، وهي السداسية الأولى خلال هذه السنة، حال أنه في عهد الحكومة السابقة ما بعد الثورة تضاعف عدد العاطلين، يعني كان الاتجاه عكسي، تضاعف عدد العاطلين بأكثر من 137,000 جديد، بينما لم ينجح النظام السابق في أحسن سنوات ازدهاره إلا في تشغيل 70,000 في السنة كاملة، يعني 35,000 في 6 أشهر، مما يجعلنا اليوم متفائلون بتجاوز ما وعدنا به منذ تسلمنا مقاليد هذه الحكومة من أحداث 100,000 موطن شغل خلال السنة الجارية، وهو لا شك عدد بسيط لكنه يرسم المسار ويرسم التوجه. هذا هو المحور الأول الذي اشتغلنا عليه. أما المحور الثاني وهو الأهم في نظري وهو الذي ستتطرقون إليه في هذا الملتقى، فهو يتعلق بالتأسيس لمقاربة جريئة لفهم البطالة في بلادنا. نقول فهم البطالة في بلادنا، ومثل هذه المقاربة لن تكون بعد ثورة تونس إلا بعمل جماعي تشاركي تساهم في نحت معالمه جميع القوى الوطنية بدون استثناء. لأن التشغيل أيها السيدات والسادة هو بالأساس ليس مسألة حكومية، وليس مسألة متعلقة بحزب أو بآخر. أن التشغيل بالأساس وفي أوضاعنا الراهنة قضية وطنية بامتياز، قضية وطنية بامتياز متعالية عن الملابسات الظرفية والتوظيفات السياسية والحزبية. ولهذا السبب طرحنا على الجميع، وطرحنا هذا الموضوع على الجميع في مؤتمر وطني انعقد في أواخر الأسبوع الماضي، وكانت حصيلة هذا المؤتمر هو استعداد الجميع للمشاركة في معركة التشغيل المصيرية طبق خريطة طريق واستراتيجية وطنية سيقع الإعلان عنها في الذكرى الثانية للثورة. وهذه الاستراتيجية تتمحور حول فكرة أساسية أرجو أن تهتموا بها بشكل خاص. هذه الفكرة الأساسية تستهدف منوال التنمية القائم في حد ذاته، سواء في تونس أو في سائر الدول العربية أو حتى في الكثير من الدول النامية. إذا تستهدف منوال التنمية القائم في حد ذاته، وذلك باستبداله بمنوال يكون هدفه الرئيسي هو التشغيل، بحيث من أجل ملاحقة التشغيل وخلق فرص العمل توضع على هذا الأساس السياسات الاقتصادية الكلية، فضلا عن الخيارات التعليمية والتكوينية والاستثمارية والجبائية والاجتماعية وحتى الإدارية. فجميع الآليات هنا تجند وتصوب نحو هدف واحد هو مكافحة البطالة في جميع تجلياتها. وأرجو يمكن في حديثهم إذا أتيح لي، وأعتقد أن هنا الكثير من خبراء في وزارتنا يستطيعون أن يشرحوا أكثر هذه المقاربة. نحن نعلم أيها السيدات والسادة أن هذه المقاربة هي مقاربة جديدة، وأن مثل هذا المنوال التنموي غير متداول، وأنه يستعصي عن النظريات والإيديولوجيات والمناهج القديمة، إلا أنه خيار لا بد منه ولا مفر من إرسائه
طالما أن أنماط التنمية المعمول بها حاليا في كل الأصقاع قد أثبتت فشلها وإخفاقها، وطالما أن البطالة غدت اليوم معضلة عالمية منتشرة. وبهذا نفسر أن عديد المنظمات الدولية والإقليمية والعديد من خبراء التشغيل وخبراء الاقتصاد يثمنون مسعانا ويعبرون عن استعدادهم لمعارضة جهودنا في بلورة هذا المنوال التنموي الجديد القائم على التشغيل بالأساس. ونحن من هذا المنبر ندعوكم وندعو منظمة العمل العربية ممثلة في المركز العربي لإدارة العمل والتشغيل للتفكير والبحث معنا في ضبط الآليات والإجراءات العملية والسياسات التنفيذية الكفيلة بتفعيل هذا المنوال التنموي على أرض الواقع وتعميمه لملا على البلدان التي ترى فيه صوابا. فبمثل هذه المقاربات الجريئة نعطي لشبابنا الأمل وفرصة الحياة ونبني بهم ومعهم القوة والرفاه لأمتنا العربية. دعوتي لكم أيها السيدات والسادة وأنتم خبراء أن تتدارسوا موضوعات برنامجكم في هذه الندوة بروح جريئة خلاقة، أن تتدارسوا موضوعات برنامجكم في هذه الندوة بروح جريئة خلاقة بعيدة عن استنساخ التجارب والأدبيات المكررة. فالمطلوب اليوم هو ابتداع آليات جديدة للخروج من النفق نحو فضاء التشغيل، فضاء الحياة الآخر. والسلام عليكم ورحمة الله.